كلشي كيقلب على السر ديال النجاح والفلوس. الاغلبية كيسحاب ليها السر كاين في الحظ ولا الافكار العبقرية، فهذا خطا. السر كاين في ثلاثة ديال العادات يومية كيديروها الناس الناجحين بلا ما تحس بهم. تبع معايا الفيديو الاخير باش تعرف هاد العادات وتحاول تبداهم من اليوم. اول عادة، كيخصو 5 ساعات في الاسبوع للتعلم الغير منتج. ماشي ضروري تقرا 100 كتاب، وهم كيخصو غير ساعة في النهار او 5 سوايع في الاسبوع باش يقراو، يسمعوا ولا يتعلموا مهارة جديدة بلا ضغط. ثانيا، ما كيخليوش العالم يسيطر على الصباح ديالهم. قبل ما يشغلوا التلفزيون ولا يشوفوا الرسائل كيديروا 15 دقيقة ديالهم ديال التامل، رياضة خفيفة او لا تخطيط. هاد الفترة كتسمى الصباح المقدس. ثالثا، كيقولوا لا للاشياء الجيدة باش يلقاو الوقت للاشياء العظيمة. الناس الناجحين ماشي هما اللي كيديروا بزاف ديال الحاجات، هما اللي كيقولوا لا ل 90% من الطلبات والمقاطعات. كيحميو وقتهم باش يركزوا على العمل العميق. هاد العادات بسيطة في البداية، ولكنها كتولي نتيجة عملاقة مع الوقت. ابدأ بالصباح المقدس اليوم. شارك معنا في التعاليق اش من عادة غتبدا بها اليوم.